la liberté, justement, de la lumière, des couleurs, de la beauté. Donc on sait, on attend juste que cette déclaration se fasse officiellement, mais on sait qui a tué Jacques Le Blaïd. Saïd Ismaïl Junaidi Majoud, mon fadlik. Est-ce que Saïd Ismaïl Junaidi Majoud? نحيل الكلمة للسيد خالد حدادة أمين عام الحزب الشيوعي اللبناني تفضل سيدي الحضور الكريم الرفيقات والرفاق الصديقات والأصدقاء ربما أحداث الاستشهاد القليلة التي شعرت فيها بألم مضاعف نحزن ونتضامن ونأخذ العبرة من كل الشهداء ولكن آلمني أكثر أنني تعرفت شخصيا عليه قبل عدة أشهر تعرفت إليه إلى حزبه إلى حما إلى مزيد من الرفاق خلال فترة التحضير لإطلاق الجبهة الشعبية يومها رأيت في تلك العينين إصرارا وتصميما وتحديا إصرارا على الالتزام بحقوق فقراء تونس عمال فلاحين نساء شباب طلاب حمل همومهم وآمن بانتصار قضيتهم قضية الحرية والعدالة والديمقراطية تصميما على الخيار مرونة في السعي من أجل التحالف الوطني الديمقراطي اليساري الذي كونته الجبهة الشعبية تصميما مرتبطا بالوعي وتحديا لأنه كان يعرف الصعوبات كان يعرف الإرهاب كان يعرف أنهم لن يتركوه لن يتركوا حلما بدأ يبثر من تونس إلى كل العرب ليلف معه حلم فلسطين الكبير كان يعرف أن هذا الإرهاب ممول أن هذا الإرهاب مدعوم أن هذا الإرهاب يجد جذوره في الإرهاب الديني الأصولي الأول الذي يكونه العدو الصهيوني كان يعرف أنه سيمول من دول بشعة حكامها تابعون سيسلح سيأخذ أفكاره من قديم ظلامي متخلف كان يعرف أن هذا الإرهاب ديدنه ورصيده ما كتبه بعضهم عن إدارة التوحش والتزام الوحشية ورغم ذلك كان حريصا على المواجهة مصمما صامدا بطلا ملتزما قضايا الشعب ليقول أن انفجار روح موجودة في جسد هو انفجار لحلم سيعم الشعب التونسي وسيعم شعوب العرب وسيعم قضية فلسطين وقضية العدالة في العالم ولذلك يا صديقي العزيز ألمتني برحيلك المبكر كان هنالك قضايا كبرى سنناقشها وأولها تعميم تجربة تونس والجبهة الشعبية ولكن كلنا أمل
أن ما تركته في حزبك في الجبهة الشعبية سيكون مجالاً لاستكمال هذه التجربة بما زرعته من بذور. لن أطيل، فغداً سيكون لنا كلام كثير عن هذه التجربة. سأختصر بالقول أن هؤلاء الغيلان، غيلان الليل، أرادوا قتل الحلم، ولكنهم غيلان الليل هؤلاء لن يستطيعوا سرقة حلم الأطفال والشيوخ، حلم العمال والفقراء، لن يستطيعوا سرقة حلمنا بالتحرر والعدالة. فلحلمك حلمنا وضح النهار سعادته ضوءه، ولبغضائهم ولعقلهم ولقلوبهم ظلام الليل، ظلام الليل الذي سيمحيه حلم شكي بالعيد الباقي فينا لننتصر.